المراة والبنت ديك تشدات، راه غير نسيت ما جبتهاش باش نوريها لك. لا حنا تنقولوا السقر، بحال دابا هاد المواس اللي جايين، جا الموسم ديال سيدي عبد الجبار، مولاي الحاج، اكرسي، كاين بعض كلشي الموسم جايين. البنات تيحيلوا عند اللي عندها شي قفطان نجبدوا، اللي عندها شي ملحفه تيقادوا حالتهم، تيديو داك الرجال يمشيو لذاك الموسم. غادي نمشيو نسقروا. السقير الهضرة، تهضر مع شي دري، يقدر ما ربنا شي بنت تشوف شي دري عجبها وداك الاول حتى هو عجبه. شحال من بنت دابا تزوجوا. حنا هنا غير في المواسم تنقولوا حنا السقر، السقير حنا ما عندناش عيب، تنقولوا حنا السقر، سميتو ديالو السقير. البنت تسقر مع الدري السقر، اي هي تيتلاقى، ماشي تمشيو شي بلاصة مدرقه، لا السقير غير هكا في الشارع غادية هي وياه، واخا تشوف فيها امها ولا باها، لا ما عندناش حنا عيب. السقر هذا بحال تقول الروك تعارف. ها انت حنا واخا هكاك، انا راه قلت لك بلا انا ماشي قارية، انا غير عندي الذكاء. الصراحة الاخوان هذه اول مرة نسمع.